بسم الله. انا في magasin تاع ال marque هذا. انا غير TPH هنا. كاينش لا les prix لهنا. 160. ها هو الحر، ها شفت الماء 570 يا جدو. ها هو 570 اورو، 14 مليون تاع البلاد تقريبا. ها تشا طايحين فيها. لا لا ça va 269. ها كان 570 ولا 270. شو la veste هذيا 795 كندا. ما يدوروش لهنا خلاص magasin. casquette هادي مليحة، هادي عجبتني. هادي نقيسوها نشوفوها. كيفاش خرجت شابة. تاع الماء. هيا برك نبوجيو. عنده قطعات 150 هذا غير سامته. تشاو كاش prix هذا، كاش prix. كاين قطعات هذا magasin. هذا مال هذا ال magasin هيرمار quatre étages هذا فيه. شوفوا منا الخرجة هادي بولو. جماعة البولو هذوما جماعة شكارة تاع الألمان. البولو يلعبوا تيل واحد تاع هاك تشوف اللي عندهم الدراهم هذوما يجيو عندهم الوقت. Simple tout est simple قال لك et beau. Quatre étages فيه هذا. هيرمير c'est une famille je pense، هادي la famille هيرمر هادي. واقف يجيو قطعات ملاح ça va. نخرجوا la ville برك. هم تاع الخليج هذوما. جماعة الخليج. ها هو ال magasin كنا فيه. جماعة الخليج بقوة يجيو لهنا الألمان، surtout ميونيخ لهنا. هيرمر. Que la gente se creyendo, está que andar por el ambiente de aquí. هاو دبدوبه. هاو دبدوبه. Who is next, my friends? Mr. هنا يخرجوا يفكروا كيما كا هما أنا. 3 كيلو، 3 اورو رطل. هذا الخوخ. الالمان يعرفوا غير البطاطا، Kartoffeln، شغل ال Kartoffeln والخدمه. هذا عندنا في الجزائر، la chaîne هذه سيكارس، هذه كاينه واحده وين محافر هناك، c'est une chaîne américaine هذه. المتاع ça dépend les prix، لهنا بيحطوا les prix، ياك تشوف 45 اورو. Nice day, baby. And unfortunately, I have. Est-ce que les mêmes prix كيما الجزائر، كيما ال magasin الاخر هذاك اللي صورناه تاع باري هذاك؟ Apparemment les prix في البلاد اغلى من اوروبا. السوايع هذوما. كاينه في الجزائر هذه. نطلع الفوق. Est-ce que خادمين design كيما هكذا في البلاد؟ يعني les Américains كيحلوا هذوما les fournisseurs يجيبوهم، est-ce que تخدموا كيما هكا، عفسه كيما هذه ولا est-ce que ال modèle هذا كاين عندنا؟ خمسة طيحوا فيه هذا 75 اورو، ولا يحسبوه بال marché noir، يجيبوا سلعة تاع marché noir apparemment، je pense هكذا. هاك تشوف هذا 65، ها قتلونا بالماركة تاع شو اسمه، تاع جريف هذاك، اي جريف هذاك. شاف ال noir هذا كحلة، ها 90 اورو هذا. Yes, this is. What about this one? No, this is normal. This is normal. To G. تيشيرت هذا شباب، هذا 30 اورو هذا. دوك يصولديو فيه ولي ب10. هذا خفيف تاع صيف. هذا ب 100 اورو، هذا 100 اورو. دوك يصولديو 50%، شتا بعد يطيحوا كل شيء يولي هز ببلاش. شي les magasins تاعهم كيفاش خادمينهم design. هنا يحل لك magasin، راك تشوف الدنيا كيفاش. تاع الخليج يجيو من هوفين هنا يقضيو، عبالك تقول ما عندهمش بلادهم، يا tellement ديك الصحراء قلبوها سهلة، قلبوها شعيطوها هذيك الامارات وخاطر قطر، هذيك عيط لها قطر، انا قطر، يقول لك راني immigré في القطره، يا قطره. يجيو لهنا عباك ملهوفين، يروحوا ب les bagages قول ما عندهم والو لهيه. السخانه عايشين غير في la clim على بالك لهيه. هذيكم بايعين ظهورها مع اليهود واحد هكاكم مشكم مازلتوا فيكم اللهفه، مازلكم شبعانين، تجيو لهنا l'Europe تحبوا تقضيو وتحوسوا، بلادكم صحراء. بلادكم صحراء، حاب تقلبوها بالسيف l'Europe، impossible. ياكم اعراب يا نصها هنود على بالك، يجيبوا les femmes de ménage ويجيبوا دراري معاهم ولا يقول لك هم عرب، مش حتى عرب، هم في مكة هم وشيه تاع الامارات وقطر، يجيبوا الهنوده والكشمير وجماعه هذوكم ويجيبوا معاهم دراري les femmes de ménage، وبعد يتزوجوا بهم ولا ça dépend. ساعات تشوف تقول لك هذا يقول لك اماراتي، تشوف الفتشه تاعو مش عربي، مش باين هندي هنوده. هنا les magasins معروفين تاع هادي ديما كيما وسط الدار، هادي نهار كامل هم حمام شقليبه هذا تاعنا تاع المانيا، هذا هو حمام شقليبه، ها Marienplatz هذا، ها قال له حمام شقليبه، ها انا في حمام شقليبه، ها المانيا، ها اليوم فرنسا تلعب، ها اليوم هاي l'équipe de France مع اسبانيا. دافيد قربي. هذا على العام وهو كي مكة على العام. رانا في المانيا خويا، هاك تشوف كنا في باري، هانا دخلنا لالمانيا خويا، تشوف كيفاه. اليوم واحد السخانة، هام les Français يا خويا. رحنا خلينا لكم فرنسا وجينا لقيناكم هنايا. ها روحوا الألمان شوية، ها ها من جماعة البايرش لهنا، البايرش هاك تشوف، ها ها من الألمان، لبسة تاع الألمان تاع بكري، ها ها والحاج والحاجة، ها هذه لبسة تاع الألمان تاع ميونيخ، هذه قال له ميونيخ في المريخ، ها والحاجة هاك تشوف دونتيل وكلش، ها راح يشطحوا زوالي وفحل. حاج هالو جروس اوف الجيريا. Ja. Bist du in Algerien nicht? Ich war in Tunesien. Tunesien, ne? Ah, warum nicht Algeria? Algeria. Politisch zu unruhig. Warum? Huh? Politisch unruhig. What politisch? Not understand. What you said? The trouble is The politic. No, it's okay. Algeria is good now. It's big country in Africa. In the sea, mountain, Sahara, desert. Willkommen, huh? Come, come. Not Tunisia, Morocco, Algeria. Fake photo, هيا.